من يسمع أنين الباكين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. يا رب إني لا أملك من أمر الدنيا شيء، فإني وكلتك أمري كله دقه وجله، أوله وآخره، علانيته وسره.